بيهم كتار بس. الناس خليها ترجع جوني لا ترجع. ये बड़ी बात وليك كيف قاعدين يقولون ये कितना टिकते हाँ तवज़की ده خلف مصر خلق خرابة يمكن بس ورس كاشة اوكي ايش هاتم راتي داسي كم بس أنا في جنة نفس في جنبي انت تنتهي أوه. और अना आखिरी के खलास चुनासी أصل ده صورنا مارنا مارنا ماري دي سنتنيس ورانا دوران باز مو ندري بفهم يداسي ولا مولا بشرب بكم بس مشكلة ورانا هنا ختم كريم ورانا هنا بس ها ايش ده نقدر سوزا بفهم كده خلاص بابنا تنبن ليك بابنا تبا بيرنا تبني مرادنا وكفدورنا Vale da سبسك ولا دبيموني أنا سامي فارس هو يسافر